Hi everyone، صباح الخير، صباح النور. كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. اليوم vlog جديد. اليوم كاين Thanksgiving. Thanksgiving تقريبا بحال شي عيد، بحال شي حاجة في ميريكان، كيتجمعوا كاع العائلات وكيديروا عشاء مجموعين وكيديروا غدا مجموعين داكشي. Alors اليوم حنا راه جينا البارح بالليل، قررنا غادي نمشيو لواحد البلاصة سميتها Lake Tahoe. هو عبارة على واحد المدينة وسط الغابة حدا واحد الواد كبير. وصافي غادي نوريكم البلاصة كيفاش دايرة وكيفاش جينا وشنو غادي نطيبو هاد اليومين هادي، حيت غنجلسو يومين هنايا وغنوريكم كلشي ان شاء الله. وبالنسبة للطوموبيل، كنا غادي نجيبو الطوموبيل ولكن ما جبناش الطوموبيل حيت كان كيسحبني غادي يكون تحت الثلج. Alors كرينا الطوموبيل جديده. انا غنوريكم كلشي. وهذه هي الطوموبيل اللي خدينا. كيسحبنا غادي تحت الثلج داكشي باش خدينا هادي على قبل الطريق. وهادو الطوموبيلات ديال العائلة ديال جيني. المهم هذه هي الدنيا كيفاش دايرة، غير باش تعرفوا بحال هكا كيكونوا الديور وسط الشجر بحال هكا. المهم داكشي زوين تبارك الله. انا نعاود نصور لكم كلشي وغادي نبارطاجي معكم كيفاش غادي يدوز عندنا هاد اليومين. Okay، see you. هذا ال backyard ديال الدار اللي خدينا. انا بغيت نشوف واش كيبان لكم الواد من هنايا. الا جيتي تشوف لهيها، نعمل zoom in، هذاك هو الواد، Lake Tahoe. See، وهنا معروف كاين ال bears، كاين الدب، داكشي كاين هنايا، والثعالب، foxes. وهذه هي الدار اللي خدينا، تقريبا شي 6 ولا 7 ديال البيوت، كل واحد عنده البيت ديالو. او راهم داخل having fun. And the river. So we all haven't been here. Not to north. No, because Tahoe. Jenny says she's been to Tahoe, but only, Only to south, like yeah. just like us, Like a little bit of snow. A little bit. Careful. هنا جينا البلاصة اللي معروفة هنايا، اللي اصلا جينا ليها، راه هي هاد البلاصة هادي، Lake Tahoe، اللي سماو عليها السمية ديال هاد المدينة هادي. كيجيو الناس من العالم، كيجيو باش يشوفوا الدنيا هنايا. ورا اغلبية ديال الوقت كيكون هنايا الثلج، كيكون كلشي هادشي الثلج، كيكون كلشي، كتكون هاد ال lake هادي جامده. دابا ما جامداش حيت sorry، ما جامداش حيت مازال الحال، ولكن الا شفتو لهيها راه كاين الثلج. الا شفتو لهيها راه كاين الثلج. حنا راه اصلا خدينا الطوموبيل على اساس غادي يكون الثلج هنايا. الا شفتو الاغلبية ديال الناس راه لابسين بحال الحوايج ديال الثلج، حيت كيسحبنا غادي يكون الثلج ولكن ما كاينش. وهذا هو ريكو ديالنا حنا ديال الدار، هو هذا. واخا ما كيحملنيش، ما عرفت مالو معايا، ديما كنخلعو. هذه هي ماما جيني، هذيك اختها. Hi Brian. Hi. Do you want a picture here in between the street? But it's more for children. Go to MGM. Go to the Caesar Palace. Go to the Renaissance. انا كنتمشاو شوية كنشوفو الدنيا كيفاش دايرة. صراحة داكشي زوين نقي. انا بحال المارينا ديالهم باش كيمشيو، كتمشي تدخل للواد لداخل، حيت هادي غير lake، ماشي بحر ولا شي حاجه. Because there was a film festival. وهذا هو ريكو ديالنا هنايا. ما كيحملنيش، ديما مخلوع مني، ما عرفتش علاش. راه كيترعد دابا، بغا يهرب. دابا بقينا جينا ناخذ داكشي اللي خاصنا من store، وغادي نمشي نشوف واحد ال plan دغيا نوريكم واحد ال plan. المهم هنا بعدا ديما تجيني، ديما فيما كتشوف ستاربكس خصها تاخذ. المهم غنديكم شنو بغيت ناخذ. اصلا عارف الغدا مازال ما غاديش يوجد، عارف ما غادي نطلبوا عليه هنايا. هانت هنايا كاين السوشي، كاين الشاف ديال السوشي قاد السوشي معايا. هما les rolls، خود ودي والله يعاون. سير، انا خديت هذا اللي هو هذا. That's all. هنايا كنطيبوا العشاء، حيت اصلا اهم حاجة عندهم هنايا هي العشاء. What are we making here? Scallop potatoes and mashed Scallop potatoes. potatoes، ما شنو هو هذاك؟ Scallop potatoes. Right? Oui. We're gonna do mashed potatoes. Mashed potatoes. وش ما عندنا؟ Ham. Then we're gonna make هنا stuffed شلاضة. chicken. Stuffed chicken. تما الصدر ديال الدجاج راه فيه معطر، كلشي ناضي. Yeah, marinated في العطرية مشرمل وصافي. See you guys. المهم ديال الدار كاين تما تقريبا سبعة البيوت. هادي هي ال living room، راها مرونة ماشي مشكل. الو، سميتو، سميتك نتايا، سميتك نتايا، شحال زويون. والمزيكا طبيعة الحال دايرة انايا. و this is Eddie and there we are. هذيك هي ماما جاني، هذا خو هذا. Hello, hello. هذا هو البوكوس، هو هذا زوين، عنده عام هذا. انا طلق طلق عمره زوين. هنا تجي عطات لي what you need، عطات لي ما عرفت بغا، زعما قلت لي record me، شوفني صورني كان for the other process. So what do we want to do here now? It's the process. It's a layer. The process. Oh. So بلي كنت كتنقي بطاطا. So you do potato, then Potato, then the sauce, cheese, the sauce, cheese. and then I'm gonna do another layer. اه، so كدير بطاطا وكدير la sauce والفرماج وكتعاود دير عاوتاني بطاطا وعاوتاني غدا. Right? Correct. Step by Like step. lasagna. Yeah. Like lasagna, but this with potato. I went to school of culinary. I'm a professional. ماما ديال table first. Hi, what are you doing? Green beans. I have So تما عندنا اللوبيا خضراء وهنايا chicken and the potato stayed here. الدجاج، داكشي اللي كنا كنوجدو قبيلة كيطيب. And I have What else? carrot and هنا more chicken عندنا يا in there. خيزو والدجاج مترمل. Gravy. المهم غنصور لكم ال résultat من بعد. First and first. Oh, you were putting it on the table? Do you need help? We have the first thing here is The ham. the turkey, the ham. هذا بحال هادشي la dinde ديالنا، الطريقة المكسيكية. What we have here? The scallop Potato. potatoes. ديك الدرة قبيلة هي هذه. With what? With, Veggies? Oh, of course. We're being healthy here. So here we have green beans and carrots. What we have here? Mashed potatoes. Mashed potatoes. هني عندنا mashed potatoes. Gravy. And here we have gravy. هادي بحال قلتي واحد النوع ديال المرقة كنديروها في potato. But everyone is here enjoying the Thanksgiving. Another plate. What we have here? Mac and cheese. Mac and cheese. Si no llegan 10 minutos ya nos ponemos a comer porque es también de mala educación. Oh, they're vloggers. Let me get the spatula. Last place, chicken. So we have the bread here. I love it. I've never tried that. Thank you, God, for this wonderful feast. Thank you, God, for all this family and friends around me. Thank you, God. صباح الخير، good morning. يلا فقنا، يلا تمشيو معنا. اول حاجة عرفتي الطوموبيل جامد، بعد قدرت الثلج هذا. شوف. What's wrong with the car? It's frozen. Les glaçons. الجو ماشي عادي هنايا. الطريق بحال الطريق ديال افران هادي ولا ديال ازرو ولا شي حاجة بحال هكا. انا راه مولف تيكون الثلج، دابا راه مازال ما كاينش، ممكن الثلج غيكون شي زوين اكثر من هكا. Good morning، صباح النور. هنا كنكونوا وبلاصينا الحديده، ها هي الحديدة الطويله، وهذه هي سميتها لاني. Good morning لاني، we're wearing matchy matchy، let's go. And this is Jenny. Good morning Jenny. She just wake up، she don't talk when she just wake up. So and we're coming to coffee shop، جينا نفطروا. المهم هذه هي le café، cafeteria، it's good. وهي تجينا طلعوا الطبيلة هذه. Breakfast. هادو ما بناتي بجوج، بنيتاتي، هادي بنتي الكبيرة وهادي بنتي الصغيرة. Let's go for the breakfast. عطوني الألوان. You wanna play? First and first, we start with the coffee. And we have، انا كومونديت بوريتو، كيتحب شي غادي يكون قد هكا قد راس جيني، ولكن it's okay. ناري قداش ما كي غادي ندير نبدا هذا اصلا. And what do you have? I have Yes, you have huevos rancheros. Huevos rancheros. Yeah. And mini pancakes for Lily Lani. هاد العصيدة هذه اللي خدات جيني، ما عرفتش ديك العصيدة. وهنايا I was thinking they're gonna give me fries، frites، عطاوني هاد potato. They didn't say fries, they said potatoes. Potatoes, potatoes, tomatoes, potatoes. Hi everyone. اليوم جينا باش نخرجوا الدراري الصغار اللي بالثلج. حنا دابا حنا وصلنا لدوك الجبال اللي كانوا كيبانوا لنا من البعيد، حنا وصلنا ليهم دابا، راه هما راه. I will turn the camera. So دوك الجبال اللي كانوا كنا من بعيد، ها هما طلعنا على الجبل الفوق. حنا برا، حنا حدا الجبال، كنا قبيلة بعاد، كنا البارح زعما بعاد. وهنايا دايرين لهم هاد البلاصة هادي الدراري الصغار واش كيلعبوا، حيت مازال ما طاحت من الثلج مزيان. So داير لهم هاد البلاصة هادي كتلعب، كتخلص snowmobile 100 دولار، so ماشي 1 hour 200 دولار، خصك تخلص 10000 ريال ابا باش تلعب الثلج فيها الثلج باش تلعب لها. المهم راه كل دري صغير كيخلص 50 دولار بالساعة و 10 دولار با ولا مو باش يدخل معاه، باش يدير ليه بحال هكا، باش يجرو داكشي. يعني خلصنا حنا 4، خلصنا 60، جوج هما 50 50، وحنايا جوج كبار 10 10، 120 دولار باش تطلع هنايا لمدة ساعة. Wow. وهنايا شادين النوبة. حنا عندنا هادوك هما العرسان الجداد، غنديرو ليهم vlog في العرس ديالهم. هو افغانستاني وهي امريكانيه، غندير عليهم شارجي عندهم العرس. And this is the small family and this is Nana. هادي كنجربو ال zoom ديال الايفون 17، قال لك فيه شي zoom ما كاينش. هاي تجيني طاحت في الارض حيت كاين الثلج. المهم غنعاودو نجربو ال zoom، فين شو غنجوزو مع ديك البلاصة، راه هي. Let's go. Yeah, just be careful. Wow. اجي نشوف ديك البلاصة اش كيديرو. Okay. شي حاجة يزين شو انا فين؟